ولا يعني شو مالك يخرب بيت يهودك؟ انه خليها بكره عشان خاطري. هسه انتهى جولة. لا هلا ما بدي العب، شاحني 3%. عليم بالله هسه بجيلك عذابكم. ها لسه سعري في بيتي. بعرفه والله بعرفه. تحلفش تحلفش تحلفش. طيب انا بعرفه. جاي يتبندق علي. ليش ليش؟ يلا ايش يلا يا علاء ابو ايهم ايش في؟ انا بدعمك انت، بس قولوا هيك، انت قولوا هيك، محبة بدك تدعمني، انت بتضحك علي. لا بعرفه بعرفه. تضحكوا علي بعرفكم. ياي انت ما عندك level اصلا وبتقول لي خلص شحنات. اضحكش عليك يا علاء. حب الوحيد انت من كثر ما انت طفران يا اخوي حاط صورة level 40. يخرب بيت يعني. يخرب يعني لهالدرجة يعني level 40 هيبة لهالدرجة حاط صورته. امزين انت اول واحد رح تتخلى عني يا امزين، ما هو هيك اول واحد. ال top يا هلا يا هلا. يلا يا ملكة خلص هيك سيبنا سولفتك وحكينا معك وكذا، بكره بنلعب ان شاء الله. تمام؟ درجة يعني بس ترى بزعل وباخذ خاطري. لا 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 بكره بكره اكيد. هسه لا عندي 8 ونات بدي اشوفهم، 9 ونات عندي. 350 واحد عندك بال live، تكسري خاطرهم يا عيب الشوم، بس يا عيب الشوم. شفتوا؟ الام الحنونة انا قال تكسري خاطرهم. تكسري خاطرهم يا عيب الشوم بس يا باطل. يا ربي بغروني بالوردات. يلا ايه هلا هلا هلا. ايش؟ طولة؟ دقيقة يا زلمة مصمم. طب okay بنلعب جولة، إذا ربحت فيها بحكمك، إذا خسرت فيها بقول لك bye وخلاص. شكله فيها عيد هسه ساعة المساء. شكلي بدي اجيب فيها العيد على ال live. انو عيد بدك، عيد كبير ولا عيد صغير؟ 3 ايام ولا 4 ايام؟ شفيق كبها، يا الله يرحمه، مش مات هذا شفيق؟ شو شد بدك تلعب ولا شو؟ انه لا بشرفك خليها لبكره، شو رايك؟ خلص هلا طلعنا وضحكنا وتمسخرنا، خلص خليها لبكره. تمام؟ قلت له واحد مين هاد؟ ليش يا فرجيني شو زلمة؟ لابسه. ما دخلني ما دخلني، فرجيني شو لابسه. باخذ block والله بيجيني انتهاك يا زلمه، والله بيجيني انتهاك. منو اللي قال لك هذا الحكي تاخذي block؟ block ما بتاخذيه غير اذا مسكتي اشي بس او اصوات. مالك. يلا ماشي okay، بكره في نفس الوقت وشوف اللي عندي. تمام خلص خلص وافق يا زلمه. شو لابسه ما تغنيش. شو ما غنيش؟ شوف شو لابسه. ايش لابسه دخيل الله، انا مش هفتك منه. قلت لها مش هتخلص مني، انا لزقه. كيف هي لزقه الجروح، الجروح بدل بلاستر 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 لزقه انا. مش عاجبك اعملي لي block، انا لزقه. لزقه بلاستر الجروح. يلا ولد. بجامة لابسة. وقفي. ما بوقف لما تحكمني يا ماما okay بوقف وبعمل اللي بدك اياه. طبعا عشان هلا احنا يو ولا مساكين احنا يعني cute يعني بنصير نبكي هسه، بنصير نبكي. يا حرام. بتجنن اهلي. خلاص يلا تمام، نلعب tomorrow tomorrow. ماشي ماشي. Bye. Bye والله لا بقع راسك والله.